هي سيارتك ابو رامي؟ اي نعم. يا سلام، ان شاء الله مبروك عديل. الله يبارك فيك. ان شاء الله الف مبروك يا ابو رامي، والله صبرت ونلت. الله يخليك. بتعرف نجيب، بس يعني لو اخذت لك سيارة هيك بيك اب من هدول الجداد هيك الظراف، يعني ممكن احسن لك من هيك سيارة قديمة. ايه بلا منقود لمعلميتك عديل، البيكاب ما بيسع كل العيلة. ايه صحيح، هي اوسع. معك، بس ان شاء الله ما تقضي كل وقتك يعني اقامه دائمة عند مكنسيان. يا سيدي السيارات حظوظ، بجوز تكون السيارة توفيقه. لا توفيقه توفيقه. طيب يلا يا شباب، يلا يلا وراي، طريقنا على المعرة. يلا ابو رامي، امشي ورانا ابو رامي. يلا تفضلوا يا جماعة، تفضلوا. شو هالعالم هي؟ يعني ما بيصير حدا يركب سيارات غيرهم؟ معلش ابو رامي معلش، هو عم يدور على مصلحتك. انت الك من حالك، لا ترد على حدا. مو عاجبتك السيارة؟ ايه والله مثل العروس. ايه خلص لك. انا بفرجيك. نجيب، ممكن اعرف ليش سابق الكل؟ هي سيارة سريعة، شو اعمل يعني؟ هي سريعة ولا انت بدك تثبت لهم انه سيارتك سريعة حتى لو كانت قديمة؟ مو صحيح. ليش انت بتعرف محل المطعم؟ لا. لكن ليش سابقهم؟